مجلس قوام لعلوتن ما أخلوتن مارحة حواحت حدا مأتوي حزب تجراي بمريخ ودبو حواحت الناتا مرحة دحرزة كادو مريرني عصر شو عتعمت برتاو تقادلو كبر مسوات النت كفيلون فاششتاو سرعة درقس عيرو عدي كان من بتتان زد حانا حدش حقة منقستاو سرعة كتكال زقبرة حزبيو نحقة منقستاو سرعة تغطيلو بزهوا مريحنتن زكادو كل مداي قالسن أما لا زهاجر نسلسته عصرت عامتات علم زمسكرو أب سلام أب لمعاتن ديمقراطية زهراء تاريخنا مسرح تخايليو أب قعزو سلاماون لمعاتاون ديمقراطيون قالسنا نهلنا أو حلوف قالسنا تسعروا صلاتز بتجراي أو ودبنا حواحتن حزب تجراي زنس أصرنا يصليت زي قارص سلامن وفرتاتنا تخيرود دحر مصناح حزب تجراي نمصنات حزي كاليو إلهم أو زقمتو وجزيه زرايات أكيبا ما بلع لهزنا جينوسايد كفتصم أو عدنا دما تاريخ يقرأ زي ولو كل ما داي قفعن برستن فتصيمام يم اتبسلا كوينا تقدم مزرداء ورجع حزبنا مريح ودبو حواحتن بترقا من سلام إيدوم من تزرقو حون سماع سلا زي ترخبه كمزيز نورنا بحتاو ممارس مكيت كان سعر كان موسى طرح بمن بارو بمريح ودبو حواحتنا تمرحه أنصارت يابلو علي زكاية دوم مرير صنتتن دجن جنبارن بمت إسسار بمستنكراو صنعات مكيتو نايزو سيدما وعلى سلام بريتوريا غفرم أخي إليو سممع بريتوريا زفطورونا سلام هواهو انتهالو وكا بمولو النت كتكبر بزي مخالو افتحتو وررت زول لهزبنا حراي وصن حق منقستاو قزاء تقراينا بعلوان نوي تملسن زتمزاولا زتصدرن هزبنا نام مربوتو ملس لزي تقبره حزون كرفحنا وراخ دفن توسخ واقا يخفلن الله افتحتو وررت زول لهزبنا ون مسولو توقفي فطرح زي كونس بمننتو مخنيات بصلاحتا يتصنت الله أبلع لهزبنا استدعنونو ما عليا زي بلوم صقمات نخفتحو زخيل تنكر وشتاو حدنتنا عقيبو استراتيجيك عقمتات مخته وديبو بقوع مرهنت بمهاب ناي مدر دار عقمنا خبرخن سمع بريتوريا بستمالا أقباب نخفت صمنا وكند ممراح نولك سلطانون روحون كبل بهراو ربحاتاتنا مهجار تصميدو خسرح زصنحه حدش جزاء درب جله بهراو خحدات نايزو كله تفاعات بمورالم بتاريخن بزلع على درجات حتى تمخانو كسمرلو يقبع جله بهراو خحدات نودبنا فريسو استراتيجيك عقمتات مختنا بتينو حدنا حزب تجراي بمدخام ناي مقبار تخلو تمنزعو بصلات نخنبركه مسناي وشتن قدامن حيلتات تلافينو سلطان بقدامنت نخبحت كل عينة ربرمنا كاده صنيحيو يخون امبار ودبنا حواحات نخلهم استراتيجيك عقمتات مختنا بمتحبار زكادو وحلول سلاماو بوليتيكاو قالسي نملات حزبنا بزساتفو وفرم بيتان نت سلطان بحيتو انصار بهراو ربحانا الناس رح تصنحه حدش جزاء دربي كابز زحازو سلطان كإلس الله زتجبره نسو أوشتو حبيو حزبنا دناغارو لو صنحنا سلالفا بهري انت قلعن نابدنبو انت صنبر نحنا دما ابزواو علمانا سميرنا ربحاتاتن بهقتاتن حزب تግራይ ابزرغا غصون زبسرون وسنت بهراو اجنداتات كنزتي مچو كنتات تفطيرلا كابز بمبغاس اب حلوف زباخنن غزين زملطنان عدلاتن صقاتاتن نمكححاس بزخل نايزبنا حتوታት درجه بدرجه نمفتاح مريحነት ጭቡጥ ተግባራው መንቀሳቀስ ንምጅማር ማእኸል ዝገበሩ ወሰንት ብሔራዊ አጀንዳታት ንዝትየሉ ብሔራዊ ሓድነትና ንውሑስ ለዓላውነትና ኣብተ ትዝል መሪሒ ሓሳብ ተዓጂቡ ሓደ ኣብ ሕሉፍ 6 ዋርሕ ዝነበረና ፈጻጽማ መደባት ምግምጋም ክልተ ህልው ዓለማዊ ጂኦፖለቲካውን ሃገራውን ኩነታት ብመንጽር ንትግራይ ዝህልዎ ትርጉም ሰለስተ ቀጸልት ናይ ቃልሲ አንፈታትን ማእኸል ዝገበረ መድረኽ ለዓለወትን ማእኸለወትን ማራሕ ዋሕት ብዕውት መንገዲ تساليت الله كلتا نايز كللاو مدرخ تساتفتي أكلات أبز كللاو مدرخ تساتفو لعلوتن ما أخلوتن مارحة كلتا 140 عندك أنستيوس تساتفالو بدمر 11 شوعاتن تساتفتيس ترخبلو بيراو حدنتنا أنا محاصل على ونتنا بزبل مرح حساب كعشران سلستن كساو 15 مازيغ 10 شوعاتن عم تمرت أو كتمام مقالات دراش حاولت سماعتات تأكيبنا أو تقلالي كونتات ودبنا حزبنا زرزر قمقام ميتنا كايدنا زلونا تدرارب تسقمات زفتحلو نايقان سعنفت بمنصار مدرخنا بعوة القباب تزازي مولا كاف تاريخ قاسنان حزبنا مريح ودبنا حواحتن وسدوتو مكرون تهالوه يتقعزو بلو مصر من قد تراح زوداس لزي خون
أبز حدش معرف سلامون بوليتيكاو قالسي فتنتن هلخ كازودو فتناتاتن كقط منا خمس خلو أميتنا بهجن كبرن هزبنا ون مقبار دم ديمنا خمس سعب على عصرته حوراو قوام مجلس أوسينا قالنا ثلاثة مجلس قوام حدا بهراو حدنتنا نمحاصل على ونتنا أبتحتزل مراح حساب بمعسال جزاتا وحدنتنا نوانوخ ملاس تمزاولت تسدد هزبنا وحسنو تحلينا مربوتوخ ملاس أبتحتو ورر تحيلتات كوينو حسارة مكرو زرزول هزبنا حران خوص كلهم استراتيجيكاو عقمتات مختنا بمتحبار سلاماو بوليتيكاو قاسي كمن نحيل قال ناتو كلتا نمدبات حويتن داق مهنساتن زلعالة تغرد بمهاب بزتودونا حفاش من قصاص كمرح بمقبار ببدرجو زل مريحنت بزلعالة توفاينت وسينو خوفر كاب تصادفو حفاش تنصيلو زكار من قصاص قال الناس يولو بمخانو بمجنزاب بعجز بنا بمتنتان حدر جاقانو سماعتاتنا تحنقيتنا أسروم ناتختلنا أبداقم حويتن هنساتن تقراي بستنصر استراتيجين أنفتن مسرات قطواي زخونة تقام هفتي بمتئتتاو قدامنا زوهاوم حرسوا خفلتات بمنصار بحافشا دما ملا هزبنا بفتحاو تتقامت زخونلو نايداق مهنساتن حويتن تلمب قلتف تقبراون مقبار قال ناتو سلسته أبز حلفو وانات هزبنا بقوع قلقالوتن فتحن خيركب ببعلاون ودعون مخنياتات أبز خفاء أجمن قلقالوتن صامئ فتحن مصنحو نردائنا أبز مداي هزبنا لب بمعباي نزرعيات تصورنتن تعقستن دما ننقدنا نزب بمردا أمداي زفرصتان دحنتن زرعيو تسقمات أورا مريتن محدرا معدنن زرعزو لحدقنيا كونتات هزبنا الساتفنا ناب سرعات كأتو بمقبار أو سلوطنا وهوا قلقالوتن فتحاو تتقامنتن كالرقاقز أبرتعنا خمن نقالس نزنور تسقمات فتحنا نحلوف بزكح حزن هزبنا خنقلقل قال ناتو أربعة بسنك جينوسايد زتحسي قطبانا كساحزنا ونورنا يمملا سرحات بعتو أي تجمرا بز مغنيات دما متان دخناتنا وسخي يخير بمهلاو هزبنا بفلاي دما أبتحتو وررتو زولو زتمزاولن ستسددن هزبنا مسز فتر زولو علماء وكونتات لقست تكالاتن كقورو وصنحو وسن حاجز مقراتو سعيبو أبزبنا خالي توسخ صقمنا خونا يمصلو سلاز خونا دما قطوا حويت من رقاص نصباح زي بالنا هلونا حتى خوينو يمص بمهلاو أم دفاع ما توصل على الربرب بمقبار عرسة مرسكوسانا زو حسرحاتن مسرحن عرسة متحجاز بمتن خارن بزلع على حرانا كم من الروار نرجاجز حمشته سممع بريتوريا وصيت كبر مسوات النتنا ايو إذا سممع نزتاوجلنا جنسايداو كوينات عقيتو ناب سلاماوي بوليتيكاون قاس السجاجر الناس لزخونه بجوب نختجبرنا تقالسنا مسيناينا نتجبراو نتدم حزون تخونه توسخ مسواتي نخفل لنا يكون مبر بسنكوشتنا تفطيرو صنحه بهراو كحدات بوغن منግስት ኢትዮጵያ ተፈጻምነት ዝስምዕ ቁልጸኛ ዘይምዃን መደራደር ተአካላቱን ዕጥቅ ፍትሑ ካምባል ሓሊፎም እቲ ስምምዕ ብፓኬጅ ንኽፍጸም ዘርእይዎ ድልውነት ውስን እዩ እዞም ጸገማት ተመጋጊቦም እቲ ስምምዕ ክሳዕ ሕዚ ብምሉእነት ኣይተተግበረን ብሰንኪ እዚ ድማ ኣብ መዕቆቢ ማእኸላት ስደትን ትሕቲ ወረርትን ዘሎ ህዝብና ኣደዳ ጥምየት ሕማምን ሞቱን ይኸውን ኣሎ እዚ ጸገም ክጻወሩ ኣብ ዘይኽእለሉ ብርኪ እውን በፂሑ ይርከብ ሕዚ እውን ኣብዚ መዳይ ዝተረኣየ መሰረታዊ ፖለቲካዊ ጸገም ብምፍታሕ ሕገ መንግስታዊ ላዕላውነት ትግራይ ብመሰረት ስምምዕ ፕሪቶርያ ክምለስ ህዝብና ሓራ ክወፅእን ውሕስንኡ ተሓሊና መረቦቱ ተመሊሱ ስሩዕ ህይወቱ ክመርሕ ፖለቲካዊ ዘተ ክጅመር ገበን ጀኖሳይድ ኣብ ልዕሊ ህዝብና ዝፈጸሙ ኣካላት ተሓታትነት ክረጋገጽ መደባት ሕውየትን ዳግም ህንፀትን ብዕሊ ክጅመር ስምምዕ ፕሪቶርያ ዘፈራረሙ ኣካላትን ማሕበረሰብ ዓለምን ኣፈጻጽማት ስምምዕ ክግምግሙ ጉቡእ ቃልሲ ክግበረሉን እናፀዋዕና ህልውና ህዝብና ንምውሓስን መሰል ዓርሰ ውሳነና ንምርግጋጽን ኩሉ መዳይ ሰላማውን ፖለቲካውን ቃልስና ከም እንሕይል ቃል ንኣቱ ሽዱሽተ ውድብና ሕዋሕት ብህዝቢ ተፈጢሩ በብምዕራፍ ቃልሱ ህዝቢ ወጊኑ ብሓውና ተፈተነ ብህዝቢ ተሳሒሉ ኣብ ጉዕዞ ቃልሲ ዘጋጠሞ ውሽጥን ግዳምን ፈተናታት ምስ ህዝቢ ኮይኑ እናበድሀ ን50 ዓመታት ኣብ ቃልሲ ዓወትን ጽንዓትን ዘለቐ ህዝባዊ ውድብ እዩ ስለ ዝኾነ ድማ ኣፍልጦ ውድብና ሕዋሕት ዝምልከት ኣብ ልቢ ህዝቢ ትግራይ ተኸቲሙ ዝሓደረን ብህዝቢ ትግራይ ዝውሰን ምዃኑን ንኣምን ኢና ይኹን እምበር ብሰንኪ ዘጋጠመና ጀኖሳይዳዊ ወራር ሕጋዊ ሰውነት ውድብና ብመንግስቲ ኢትዮጵያ ተሰሪዙ ድሕሪ ምጽናሕ
أسمع بريتوريا نور نخملس علبة زرخوا قداي مخانون ناتفلته ببود مرة إثيوبيا بترجع من سمعنات بريتوريا بزيد أرى رجباب نفترات تكنيكا وقداي وريدو ودمنا خم بحدش نخمزجو نزكايدو هزبا مخاطر خم عماس نخوت صارن ترجع جامي ساعت نخجبر مفتانون نخوننا حزون بمسرس سمع بريتوريا حجاو سبنات ودمنا نام نور نخملس نصوع شوعته حزب تግራይ بسلاق أسون مسواتون كاب زرقا قصو حق منقستاو مسلات حدا مخبار على سلطان حزب مخانو يفلت مقلوص إدما بزمرص منقستخ محادر مخانو ايو يكون امبر زي خمس زبالة مسارتاو مسل تدفئو بزي مرص غزاو محدار كمحادرن تفريدو والله قبل على زدما حقاو بيت مغرب فرس تغيرو حدا غزي مخار كونسل سعود ما غزاو بيت مغرب زبل نحجة منقستاو سلطان حزب زتحس حزبنا زي تساتفلو غزيف ناي قلصنت صقم زلوو غزاء حيلي قبل على حزبنا خقمطلو تغيرو إذا دما فصوم صار ديمقراطن صار حق منقستن بمخانو فصوم تقبلنت كم زي ولو نارغاغصنا ካብ ግዜያዊ ምሕዳር ናብ ህዝቢ ብዝተመረፀ መንግስትን ምስግጋር ኩሎም ፖለቲካዊ ሓይልታት ትግራይ ብማዕረ ዝወዳደርሉ ሰላማዊን ዲሞክራሲያውን ፍትሓውን መረፃ ንምክያድ ግዜያዊ ምሕዳር ትግራይ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኩሎም ፖለቲካዊ ሓይልታት ትግራይ ነዚ ዘድሊ ብቑዕ ቅድመ ምድላው ክገብሩ ንፅውዕ ሸሞንተ ረብሓን ሓደጋን ህዝቢ ትግራይ ሓበራዊ ምዃኑ ናይ ርሑቕን ቀረባን ታሪኽና ዝተምሃርናዮ ሓቂ እዩ ስለዝኾነ ድማ حدنا تزت تجري نمزراجن بجرهن بجرحن بجلسن بحبون زرح زلوا أكلات أدب خجورن ناس أوعنا زرع زلوا سجمات ترجم بمهاب بأجا خور رمخ جبر بيراو حدنا تنكبرن هزبنا تعقيبو خزلق جزيام محدار تجري تنحنا دوات بوليتيكا تجري مرحت هيمانوت عبيت عدي أوش تعدن وسعن زنبر هزبنان يجبان بهالتا أكلاتن عم تنخار وحس اللي وانا زخونا حدنتنا بونا خسرحو ጻውዒትና እናقرنا ኣብዚ መዳይ ካባና ዝጽበ ኩሉ ንምግባር ድልዋት ምዃንና ነረጋግጽ ትሻዓተ ካብቲ ገጢሙና ጸንሐ ውሽጣዊ ናይ ምብትታን ሓደጋ ብዝተወሰነ ተናጊፍና ናብዚ ሕዚ ንርከበሉ ብዓይነቱን ትሕዝቱን ዝተፈለየ መድረኽ ቃልሲ ንኽንበጽሕ ናይ ህዝብና ብጽሒት ወሳነ ብምዃኑ ንዝገበርካዮ ኩለ መዳይ ቃልሲና ንኣድና ዝለዓለ ምዃኑ ንኣዳና ዝለዓለ ምዃኑ እናረጋገጽና بقصة لون عم دبات حويتن داقم هسأتن تجراي محاس جزعته وحدنتنا عم الرجات مسل عرسه وسانس تود بقى الصاخ تحيل ناس وعنا كوانا زب كل عينة واقع نخنكفل دلوات مخوانا كنا الرجاء جزالكا نفطو عسرته زخبركا أوش تروس عن تنبر ملا حزب تجراي صلاة ودي كاز مكتكا أو لعلنا استفنونا جنسيدا وكينات عم مكات علم زسد دمما دبلوماسياوي بوليتيكاون ايكونومياون سقطات كعرف غير كايخا نسلا تግራዋይን ነትን ተወዲብካ ዝተቃለስካ ጀኖሳይዳዊ ኩናት ተዓጊቱ ናብ ተነጻጻሪ ሰላማዊ ፖለቲካዊ ቃልሲ ክንሰጋገር ጌርካ ኢኻ እንደኾነ ግና ሕዝቡን መልክዕ ፖለቲካዊ ቃልሲ ተቀይሩ እምበር ዕላማና መሊኡ ኣይተዓወተን ህዝብና ሓራይ ወፀን ላላው ግዛኣት ትግራይ ኣይተረጋገፀን እቲ ካብ ጀኖሳይዳዊ ኩናት ዝተረፈ ህዝብና ብጥምየት ይሕንዘፍ ኣሎ ኣብ ማእኸላት መዕቆው ተመዛበልቲ ኮነ ኣብ ስደት ዘሎ ሓሰራ መከራ ይርአ ኣሎ ሰኣን መድሓኒትና ወቲ ሕክምናን ኣደዳሞትን ስቃይን ይኸውን ኣሎ ብሓፈሻ ናይ ህዝብና ኩለ መዳይ ፀገማት ሕዝውን ኣይተፈትሑን ስለዝኾነ ድማ ባህጊ ትግራይን ህዝባን ብዝተማልአ መንገዲ ክሳብ ዝረጋገጽ ከም ልማድኩም ብዝተወደበ መንገዲ ቃልስኩም ክትሕይሉና ፀዋዕና ውድብና ሕዋሕት ማእኸል ስሕበት ፖለቲካውን ሰላማውን ቃልሶ ብምኽባር ላዕላውነት ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ዘሎ ህዝብና ሓራ ምውፃእ ዝተመዛበለ ዝተሰደደን ህዝብና ናንበረቦቱ ኣብ ምምላስ ማእኸል ገይሩ ክመርሕ ወሲኑ ክቃለስ እዩ ብሔራዊ ሓድነትና ንምውሓስ ላዕላውነትና ውድብና ብምጥንኻር ንመድረኻዊ ተልእኹ ነብቅዕ ዘላለማዊ ክብሪ ንጀጋኑ ሰማዕታትና ላዕለወትን ማእኸለወትን ኣመራርሓ ሕወሓት 25 ሚያዝያ 2017 ዓ.ም መቐለ